السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ. نتمنى تكونوا كتحضروا مزيان وكتوجدوا الامتحان الوطني إن شاء الله. نحن على علم أن راحنا في الآخر ديال السنة الدراسية، إذا نحاولوا تبذلوا المجهود، ما بقى قد ما فات، باقي واحد المدة من الزمن اللي هي قصيرة، غتحاولوا تراجعوا ما أمكن، وان شاء الله غادي تتوج السنه الدراسيه بالحصول ديالكم على البكالوريا. اذا باش نعاونكم كذلك انني حاولت ندير لكم تصحيح ديال الامتحانات الوطنيه، ان شاء الله غادي نحاول ما امكن ندير واحد السلسله ديال تصحيح الامتحانات الوطنيه. واذا كان عندكم شي امتحان وطني معين او شي تمرين معين يمكن لكم تقترحوه في التعليقات، وان شاء الله غادي نحاول ندير التصحيح ديالو. دونك في هذا لا فيديو غادي نحاول نخلط ما بين العربيه والفرنسيه، لان توجور كنلقى هاد التعليقات. غادي نحاول ما امكن باش المهم هو ان الميساج يوصل، هذا هو الاساس. Donc dans cette vidéo, correction de l'exercice numéro 1 concernant la consommation de la matière organique et le flux d'énergie, entre dans le cadre de l'examen national 2020, session normale, et la spécialité c'est deuxième bac sciences physiques bio. Mais aussi cette vidéo peut intéresser aussi la spécialité de sciences de la vie de la Terre, parce qu'ils ont étudié la même unité. Donc on commence. Donc pour commencer à répondre à l'examen, donc il faut lire l'ensemble de l'examen. Pour déterminer l'exercice qui m'apparaît facile, qui va لي سهل. donc باش غادي نقدر نبدا به، لان ما يمكنش نبدا باغ اكزومبل من لو بروميير اكزرسيس ونبدا نازل، ولا حصلت شي تمرين غنلقى مشاكل. دونك غادي نحاول ما امكن نشوف التمرين اللي كيبان لي لا بدا كاينه واحد اللون وضابطها مزيان. دونك نحاول نبدا بالاكزرسيس ديالها. ان شاء الله نقدر ندير لكم من بعد واحد لا فيديو اللي خاص بكيفاش نتعامل مع الامتحان الوطني ان شاء الله. دونك ملي كنحددوا ليكزرسيس، مثلا دابا حددنا هذا ليكزرسيس نيميرو 1، دونك كنشوفوا بان كاين لي دوني. دونك ليسونسيال في اس في تي هي نفهموا لي دوني، اللي فهمنا لي دوني اوتوماتيكمون نقدروا نجاوبوا على لي زيكزيرسيس. وما تخلعوش واخا تشوفوا لو نومبر دي باج كبير، بعض المرات هنا مثلا 7 8 اكسيتيرا، راه كيكونوا بزاف لي دوني، لان كتشوفوا هنا وصلنا في لو كور اصلا راه عندنا بليزيور دوكيمون، كتلقى دي دوكيمون بزاف وعليهم مثلا واحد اون كيستيون صافي اللي غتستغرق لي دوني وغتلقى لا ريبونس. دونك ما تخلعوش ان من العدد الاوراق ديال الامتحان الوطني، لان كيكون فقط عامر بلي دوني، كنلقاو واحد 4 ولا 5 كيستيون، و بارفوا كنلقاو 3 كيستيون في ليكزيرسيس. دونك هنا كنشوفوا ان عندي دو دوني توجور كيكون هاد لينونسي مهم نقراو هاد لينونسي. علاش؟ لان هاد لينونسي كيعطيني لو بوت ديال ليكزيرسيس، خصني نعرف علاش هاد ليكزيرسيس دار. دونك مثلا هنا الا قرينا غادي نجيو نوصلوا حتى لهنا وغنشوفوا بور، هنا كيبداو لينونسي في هذيك الساعه مثلا connaître les manifestations et les causes de la détérioration. دونك كاينه واحد لا مالادي وبغينا نفهموا لي مانيفيستاسيون، يعني التجليات ديالها، اي لي كوز ديالها. دونك ا ترافير دو سيت اكزيرسيس. وهنا كيعطوني دي دوكيمون، هنا مثلا دوكيمون 1 عطوني كومباريزون، عطوني ان طابلو. الا دزنا مثلا لي زوتر دوني، شوف بقى كلها فيها دو كيستيون اللي فيها ها هما 2 et 3. دونك ما des données des autres données, pardon, trois questions, des autres données sous forme de tableau. donc هنا خصنا نعرفوا ملي غنوصلوا معاكم غادي نحاولوا كل دوكيمون نحاولوا نديروا لي ليكسبلوطاسيون، لا بون اكسبلوطاسيون. درت لا بون اكسبلوطاسيون غنحط اون بون ريبونس صافي. دونك الا استمرينا كنشوفوا توجور لا ميم شوز. عندي هنا دي دوني وكاين دي كيستيون، ميني ها ليكزيرسيس كله فيه 5 كيستيون، مع العلم انه تقريبا فيه دو باج ديال لي دوني، ولكن في الاخر كاين 5 كيستيون. وغنشوفوا بان هاد لي 5 كيستيون on peut donner des réponses à travers nos prérequis، يعني ضروري خصنا نكون قاري الكل وفاهمو، et en plus des données. دونك الا خلطنا بين جوج الحوايج غادي نلقى لي كيستيون. بعض المرات غادي نحتاج غير لي دوني، وبعض المرات غنحتاج لي دوني اي لي بريروكي، وبعض المرات نقدر نحتاج غير لي بريروكي. دونك كما كتشوف غادي نشوفوا بكل بساطه جدا، غنوري لكم كومون بو اكسبلوطي هاد لي دوني. دونك اون كومونس. دونك لا بروميير شوز il faut lire attentivement هاد لي نونسي، خصني نقرا بتأني، ماشي نقرا بواحد القراءه اللي غتخليني
نفهم وباش نخليني نفهم وباش نقرا واحد لا ليكتور اتونتيف غناخذ واحد الستيلو ونحاول نشطب، لان راه الورقه ديالك كتب فيها كيبغي دير فيها اللي بغيت، ما كاش اللي غيقول لك ما تكتبش في الورقه. دونك غادي نحاول واحد الستيلو وانا كنقرا وكنشوف شنو هما لي دوني انتريسونت. دونك عندي هنا لي بيرسون اتانت دون مالادي pulmonaire appelé BPCO. دونك هنا ما غاديش نبقى نصدع راسي انا مع هاد السميات ديالهم وصافي، هما اصلا عاطيني الاختصار ديالو BPCO، غادي نبقى نخدم في ليكزامان BPCO. دونك واخا ما نعرفش نقرا هاد لا مالادي ماشي اشكال صافي. دونك ما غاديش نبقى نخدم هاد الكتابه كلها. دونك سوفر دان ديسفونكسيونمون، كنقولوا ديسفونكسيونمون يعني كاين خلل في العمل، لا فونكسيونمون غراف دو سيغتان فونكسيون فيزيولوجيك دو كور. دونك هذا ها هو بدا كيقول لي كيعاود لي شويه هاد المرض باش تينا ناخذ فكره عليه. La détérioration de la fonction musculaire est considérée l'un des symptômes. Donc, considéré l'un des symptômes. Donc, les symptômes. Ce qui nous intéresse, c'est le dysfonctionnement, la détérioration de la fonction musculaire. De la fonction musculaire. Donc, pour connaître les manifestations et les causes de la détérioration de la fonction du muscle squelettique strié chez les patients BPCO. Donc, هو عطاني دابا لو بوت. دونك راه لي زيكزيرسيس لي كيسيون لي دوني كلهم اللي غيجيو راه في الاخر خصني نفهم التجليات لي مانيفيستاسيون ونفهم لي كوز، نفهم الاسباب. دونك عطينا نمشيو بالتدريج، راه كنمشيو كيسيون بار كيسيون وفي كل كيسيون كنزيدو نفهمو هاد لي بوت، وفي الاخر غنلقاو راسنا بلي حددنا لي بوت في الاخر. دونك عندي لو دوكيمون 1 présente une observation microscopique des myofibrilles. Donc هنا myofibrilles باش كتكون بلي ساركومير. دونك خصني نكون عارف بان كتكون مني ساركومير chez une personne atteinte de BPCO figure A. هو هذا راه هنا ما باينش figure A صافي، et une personne saine figure B صافي. نقدر نجي نكتب مثلا هنا personne atteinte ونكتب هنا مثلا personne saine ما باش نزيد نتاكد وصافي. هنا ثاني كنلاحظ ملي كنجي هنا كنلقى اول حاجه كتثير الانتباه هو هاد لي بليسيور هذا. دونك il y a des blessures chez la personne atteinte de cette maladie par rapport à la personne saine. ها la première observation. ملي كنمشي هنا كنلقى ان طابلو، في لو طابلو كنشوف لي كومبوزيسيون اللي كاينين في لا لين الاولى واللي كاين في لي كولون. كنلقى هنا عندي طونسيون دو لا سوكوس مسكولير اون نيوتن. دونك بلا ما نحمق راسي نفهم شكون هي الطونسيون اكسيتيرا، انا ليسونسيال كيما هي نعاود نكتبها. انا كنهضر مع دابا التلاميذ باش تعرفوا كيفاش تجيبوا النقاط وما تضيعوش الوقت في شي حاجه اللي ما غتفيدكمش. يعني واخا نعرف هاد لا طونسيون راه في الاخر ما غاديش تفيدني بزاف. طونسيون انني نعرف لا ندير الكومباريزون ما بين لا بيرسون اللي مريض ولا بيرسون اللي ما عندوش المرض سينو تو سامبلومون. دونك هنا كنشوف ان عندي هنا 60 وهنا 143. دونك ايفيدون بلي كيبان لي هنا بلي هاد لا طونسيون فابل بارابور. دونك نحاولوا نديرو تكنيك فابل الفي ستابل اكسيتيرا خصهم يكونوا عندنا صافي. دونك فابل بارابور لا بيرسون سين c'est bon. Donc كيبان لي لا موين دو لا سورفاس دو سيكسيون دي موسكل دو لا كويس كيبان لي ان عندي 80 وهنا 110. دونك كيبان لي فابل صافي. دونك ملي كنجي هنا كنمشي دابا لا كيسيون اش كيقولوا لي اون فو بازون نعتمد اون فو بازون سي نعتمد دوكيمون 1. ها هو دوكيمون 1 relever شنو les manifestations de la détérioration observée au niveau du muscle squelettique qui caractérise les personnes atteintes de BPCO. دونك انا عوض ما نمشي نقرا لا كيسيون وعاد نرجع نبقى نقلب على لا ريبونس، دابا انا ملي بلي دوني فهمتهم صافي بانوا دابا لي مانيفيستاسيون غادي نجي غير نكتبهم. كاين لي بليسيور هما وعندي هنا لا طونسيون دو سوكوس مسكولير فابل عند لا بيرسون اتانت ولا موين دو لا سورفاس دو سيكسيون فابل اوسي. ملي كنفهم لي دوني ساهل انني نجاوب على لا كيسيون. اما ملي كنقرا لا كيسيون ونمشي ندابز نقلب على الجواب كنولي كنضيع الوقت. غنلقى الجواب ولكن غنضيع الوقت. ولكن ملي كنبقى نازل انا كنقرا لي دوني كنفهمهم ملي كتجي لا كيسيون تو سامبلومون كنجي ساهل باش انني ندير لا ريبونس. هنا عطيتكم اقتراح ديال اللي بغى يكتب لا ريبونس ديال هذا ليكزيرسيس. دونك هنا عندي لا مانيفيستاسيون. دونك عندي بروميير تيغي غادي نهضر على الكومباريزون دي دي فيغور. دونك توجور كنبداو دابري لا كومباريزون وكندير اون اوبسيرف اون كونستات اون رومارك اكسيتيرا. عندي هنا لاباريسيون دي بليسيور وهضرنا ديك لو ميوفيبري فيهم لي ساركومير.
عند les personnes atteintes. في لو طابلو عند les personnes atteintes. في لو طابلو سي كنشوف بان عندي لا طونسيون فيبل، ها اللي كنكتبها اف فيبل. راه هاد لي مو تكنيك مهمين باش المصحح كيعرف انك tu sais ce que tu as écrit. في لا تيغي الاخرى دونك هنا كيعطيني كندير لوبسيرفاسيون كيبان بان كنقول ان هاد لا سيكسيون ترانسفيرسال دو مسكل بوتيت صافي ou bien la surface petite par rapport à chez la personne atteinte de cette maladie par rapport à la personne. donc هاني ربحت 0.75 بكل يسر وبساطه. غادي نكملو بلا مي استراتيجي. دونك عندي هنا دابا فهمنا دابا لي مانيفيستاسيون afin maintenant de déterminer les causes de la faible activité musculaire. لان عنده مشكل، عنده دابا شنو هو لي اكتيفيتي الفيبل اكتيفيتي مسكولير. لاكتيفيتي مسكولير خصني نكون عارف ان عندها باش عندها علاقه بلا فوا ريسبيراتوار كتكون لاكتيفيتي مزيانه، فوا ميتابوليك دو لا فيرمونطاسيون فيبل اكتيفيتي. هيك هادو غنكتبهم جنب وغادي نحتاجهم باش هكا كنعرف كاع، لان داك كينجب لا تي بي بزاف وكيعطيني اون غروند اكتيفيتي، الاخر كينجب اون فيبل كونتيتي دا تي بي وكيعطيني واحد لاكتيفيتي فيبل. هادشي راه غينفعني في هاد ليكزيرسيس لان نهضروا على لاكتيفيتي مسكولير. Donc on propose le document 2 qui présente les résultats d'une étude de la distribution des types de fibres musculaires chez une personne atteinte de BPCO et chez une personne saine figure A et certaines propriétés de fibres musculaires. La même chose. Donc كنمشي ما نقراش انا كاع لي كيسيون بلاتي، من بعد غنقراهم غادي نرجعوا لهم. دابا خليونا غير في لي دوني. اش كيبان لي؟ كيبان لي بان عندي فيبر دو تيب 2 و فيبر دو تيب 1، عندي بيرسون سين وعندي بيرسون اتانت. دونك اش كيبان لي في لو تيب دي فيبر تيب 2 كيبان لي بان كاينين بزاف عند لا بيرسون اتانت صافي بارابور على بيرسون سين. و لو فيبر دو تيب 1 كيعطيني انها موجوده بكثره بارابور هاد لي فيبر دو تيب 2. دونك كنمشي هنا لهادو طابلو، عندي فيه لا طاي ديال لي فيبر، عندي لا ريزيستانس دو لا فاتيغ، عندي لو نومبر دو ميتوكوندري، عندي لاكتيفيتي دي زونزيم اوكسيداتيف، عندي لاكتيفيتي دي زونزيم غليكوليتيك، وعندي لاكتيفيتي دو لونزيم LDH. دونك لا طاي ديال هاد لي فيبر بوتيت فيبر 1 بوتيت الاخرى غرو. هنا لو ريزيستانس كيما قلنا ريزيستانس لا فاتيغ لان كيعطينا فيها لا تي بي بزاف، دونك غتعطينا لا فاتيغ هادي تكون ريزيستانس لا فاتيغ بارابور هاد لي فيبر دو تيب 2. نومبر دي ميتوكوندري هذا عنده علاقه بلا فوا ريسبيراتوار لا ريسبيراسيون. هذا عنده علاقه، هادو بجوج عندهم علاقه باش بلا فوا د لا فيرمونطاسيون. اكتيفيتي دي زونزيم اوكسيداتيف هذا لوكسيداسيون فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف. دونك هاد لي زونزيم عندهم علاقه بلا ريسبيراسيون، هذا عندهم علاقه بلا فيرمونطاسيون. اكتيفيتي دي زونزيم غليكوليتيك ديال كي ديغراد الجليكوز. هنا متابعين لان سي ايفيدون لان الفيرمونطاسيون تاع دو ا تي بي يعني خصنا نديرو لا ديغراداسيون دو بليزيور موليكول دو غليكوز بارابور هاد لا ريسبيراسيون تاع 38 او 36 ATP. دونك il suffit de dégrader un nombre moins par rapport à la fermentation. Activité de l'enzyme LDH منتلفوش هاد LDH راه عطاونا ملي كيعطونا شي انزيم اول مره غنسمعوه راه كيعطيونا اش كيعني. هنا هاد لو نومبر دو سين بلس عندك لامبورطونس. ما تغفلوش تقراو هاد لي زوبسيرفاسيون الصغار اللي كيكونوا تحت لي دوكيمون. l'enzyme LDH catalyse la réaction de la production de l'acide lactique la fermentation lactique. donc bref هادو كيكونوا لا فيرمونطاسيون وهادو كيكونوا فاش لا هذا باردون هذا لا ريسبيراسيون وهذا لا فيرمونطاسيون صافي. دونك هاني دابا قريت وفهمت بعدا لي دوني ان عندي لي فيبر دو تيب 2 كيستعملوا الفيرمونطاسيون اي لي فيبر دو تيب 1 كيستعملوا لا ريسبيراسيون. وكنشوفوا انهم هاد لي فيبر دو تيب هاد لي فيبر عند لي بيرسون سين عندهم لي فيبر هما اللي كثار. دونك راه بيان سور كيستعملوا لا ريسبيراسيون. هادو عندهم لو فيبر دو تيب 2 هما اللي كثار دونك كيستعملوا لا فيرمونطاسيون
aux dépens de la respiration. Je vais d'abord, en exploitant le document 2, comparer la distribution la distribution des types de fibres musculaires entre la personne atteinte de PPCO et la personne saine. هاني درتها راه هي اللي درت هنا دونك غادي نعاود نكتب هادشي اللي كتبت. Je constate d'après la figure A que chez la personne saine ونكتبوا عندنا les fibres etc. هاني دابا ملي فهمت ساهل غادي نقرا غادي نكتب la réponse. Et déduisez en justifiant votre réponse la voie métabolique dominante adoptée pour la production d'énergie au niveau des muscles de la personne atteinte de BPCO. احنا راه قلنا هنا دونك هذا puisque عنده des caractéristiques ديال la fermentation donc il utilise la fermentation واللي كنرجعوا لا فيغور A كنلقى ان عنده البورسونتاج ديال الفيبر دو تيب 2 كبير دونك اوتوماتيكمون هاد لي بيرسون adoptent la voie métabolique de la fermentation. ونقدروا نزيد la fermentation lactique production de l'acide lactique. Donc هاني جاوبت على la question بكل بساطه. فهمت لي دوني جاوبت على l'exercice. Donc la question numéro 3, en vous basant de ce qui précède et vos connaissances دابا هنا عطاني les données داكشي اللي جاوبت عليه et la connaissance. Donc expliquez la faible activité musculaire c'est la personne atteinte. Donc انا راه باينه العلاقه لان عندي هاد les personnes utilisent la voie métabolique ديال la fermentation. هاد la voie métabolique produit une quantité d'ATP faible donc وعندنا automatiquement غتكون عندنا faible activité لان l'ATP ناقص. دونك لا ميم شوز هنا عندكم كنديروا بوز لا فيديو تعاودوا تكتبوا la réponse. Donc les muscles هنا كنشوفوا contient les deux types de fibres. Muscles هنا كنشوفوا contient les deux types de fibres. Vrai. ولكن le pourcentage des fibres de type 2 est élevé chez les personnes atteintes par rapport aux personnes saines et le pourcentage de fibres de type 1 est faible chez les personnes atteintes par rapport aux personnes saines. Donc d'après le document 2, عندي هنا pourcentage élevé de fibres de type 2 caractérisé par un nombre réduit de mitochondries, une faible activité enzymatique, enzyme oxydative, forte activité des enzymes glycolytiques, LDH intervenant dans la réaction de la fermentation lactique. هذاك الشيء اللي قلنا كنعاودو نكتبوه ما زدناش شي حاجه من عندنا. Donc la voie métabolique voit la fermentation lactique. Donc la faible activité. Donc عندي هنا blessure au niveau de sarcomère. Donc les muscles squelettiques شنو غيديروا عندهم un pourcentage élevé de fibres de type 2 باش كي résistance à la fatigue وكيستعملوا la voie de la fermentation lactique اللي عنده le rendement énergétique faible. هادشي علاش كيكون production faible de quantité وهادشي اللي كيعطيني ان faible activité musculaire. شفتوا بكل بساطه. اسمحوا لي يقدر يجيكم لا فيديو طويل ولكن باش نحاول ما امكن نبين لكم الامور غادي تصبروا شويه وغتفرجوا لا فيديو كله باش هكا تعلموا كيفاش تجاوبوا على لي كيسيون لان لا ميثودولوجي هي الاساس. بقاو لنا ان شاء الله دو كيسيون غادي نساليو لا فيديو واسمح لي طولت عليكم. دونك دوزو LDH, la créatine kinase et la citrate synthase sont des enzymes qui jouent un rôle clé dans la production de l'énergie. Surtout la créatine kinase, citrate, etc. LDH déjà Donc le document 3 présente les résultats de mesure de la concentration de ces enzymes dans le rôle de la créatine kinase et de la citrate synthase dans la production de l'ATP. Donc هنا عندي كنشوف دي فيغور كنشوف هاد لا فيغور عندي لا كونسونطراسيون دي سيترات سانتاز عند لي بيرسون اتانت دو بي بي سي او كنشوف انه فيبل صافي ما نشوفش راه عطوني هاد لا سين بلس عندك لامبورطونس عند لي بيرسون سين كنشوف انه مرتفع لا كونسونطراسيون ديال لا كرياتين كيناز منخفض عند لي بيرسون اتانت دو بي بي سي او اي élevé chez les personnes saines. هاد لا كونسونطراسيون ديال LDH elle est élevée chez les personnes atteintes par rapport aux personnes saines. ما ننساوش هاد LDH راه il joue un rôle de la fermentation lactique. لا فيغور باش شنو عندي هنا عطاوني لا ميتوكوندري عطاونا هنا لي ميفيبري
وكاين واحد لي زيشونج انتر هاد لي ميتوكوندري اي لي ميفيبريل. هنا بي سي ار او سي ار عطوني هنا، ها هما عطوني لا ليجوند ايسي. دونك بي سي اس سي الفوسفوكرياتين، ها هما عطوني لا ليجوند ايسي. دونك بي سي اس سي الفوسفوكرياتين، سي ار سي الكرياتين اي tout ça. Donc هنا عندي la transformation ou bien la production de l'ATP par la voie de la phosphocréatine kinase. C'est bon. Donc راه كيتسمى كيمشي لا رونوفلمون ديال، راه قرينا في لي رونوفلمون de l'ATP. On a vous avez déjà étudié normalement les voies métaboliques de renouvellement. Parmi ces voies métaboliques, il y a la phosphocréatine kinase. Donc ici cycle de Krebs, et on a ici citrate synthase qui intervient dans le cycle de Krebs, et on a aussi translocase qui va faire la translocation de l'ATP au niveau de la membrane interne pour permettre à le renouvellement de l'ATP via la voie de la phosphocréatine kinase. Donc la question دابا تفهمت. دونك عندي هنا واحد لا بروبليماتيك، واحد البروبليم اللي هو ان عندي هاد لي دو زونزيم qui interviennent dans la production de l'ATP, que ce soit par la mitochondrie via le cycle de Krebs ou bien par la phosphocréatine, ils ont une faible concentration. Donc les personnes atteintes n'utilisent pas les deux enzymes. Par rapport, il y a l'activité et bien la concentration élevée de la concentration de LDH qui intervient dans la fermentation lactique. Donc en exploitant le document 4, expliquez la dominance de la voie métabolique déterminée dans votre réponse de la question 2 chez les personnes atteintes de BPCO. Donc هنا la question numéro 2 حددنا la fermentation lactique. علاش عندنا la dominance؟ لان عندي هاد لا faible concentration، يعني ان ما كاينش production de l'ATP via cycle de Krebs، ما عنديش production de l'ATP via الفوسفوكرياتين كيناز، لان كاين مشكله في هاد لي دو زونزيم. دونك بقى الانزيم الواحد هو ان هاد هو LDH اللي كيدير لنا لا برودكسيون دو l'ATP via la fermentation lactique. صافي هادشي اللي كاين، ما كاينش حاجه اخرى. دونك d'après هاد لو دوكيمون 3 يمكننا نديرو هاد لي ريبونس. عندي فيبل كونسنتراسيون دو لا سيترات سانتاز كي كاتاليز لي رياكسيون كيما قلنا دو لوكسيداسيون ريسبيراتور في السيكل دو كريبس. هنا ما كاينش لا ريجينيراسيون ديال l'ATP via la respiration. عندي faible concentration de la créatine kinase qui intervient dans la production d'énergie à partir de la phosphocréatine. Donc ها عندي faible régénération via هاد la voie. عندي forte concentration de LDH هذا كيدخل في la fermentation lactique. Donc d'après tout ça, on peut déduire que هاد la présence d'une forte concentration de LDH et une faible concentration de citrate synthase et la créatine kinase dans les muscles des personnes atteintes de BPCO favorise شنو؟ انهم l'adaptation. ما غاديش les muscles ما غيلقاوش la voie de la respiration وما غيلقاوش la voie de la phosphocréatine kinase، automatiquement غيستعملوا la voie de la fermentation lactique. نجينا لاخر سؤال، la dernière question. donc دابا هنا فهمنا les causes، فهمنا les manifestations. دابا في هاد la question 3 غادي يحاولوا يعطونا واحد لا سوليوشن، واحد الحل لهاد لي بيرسون. Donc pour améliorer la fonction des muscles squelettiques striés, les personnes atteintes de BPCO subissent des entraînements spéciaux. Le document 4 montre les mesures de certains caractères du muscle quadriceps chez les patients atteints de BPCO avant et après l'entraînement. Donc la même chose، نفس الطريقة غنشوف avant l'entraînement la tension de la secousse musculaire عندي 60، après l'entraînement Z il y a une augmentation. Activité de la créatine kinase, augmentation aussi. Activité de citrate synthase, aussi augmentation. Production de l'acide lactique, diminution. Et consommation de l'oxygène, augmentation. Donc هنا عندي بما انها دونك عندي هذوك لي بارامتر ديال l'utilisation
ديال لا فوا دو لا ريسبيراسيون بدا كيتزادوا، وهذيك لا طونسيون ميسكولير بدات كتزاد اوسي. دونك دابا عندي ان هاد لا ميسكل elle tend vers l'utilisation de la voie de métabolique de la respiration et la phosphocréatine kinase. وإلا تستعملوا هاد لي دو فوا اوتوماتيكمون غتزاد لا تي بي، وإلا تزاد لا تي بي اوتوماتيكمون غتزاد لا ريزيستانس على fatigue ou l'activité musculaire غتزاد. En exploitant le document 4 et ce qui précède, montrer la relation entre la pratique des entraînements et l'amélioration de la fonction du muscle. Donc, هنا غادي نديرو، هنا لقينا بأن كاين المشكلة في السيترات سانتاز، لقينا مشكلة في الكرياتين كيناز، كاين في لا طونسيون دو لا سوكوس. هاد لي زونطرينمون حسنوا هاد لي بارامتر ونقصوا لي من لا برودكسيون دو لاسيد لاكتيك وزادوا لي من لوتيليزاسيون ديال الاكسجين. دونك الى زادت l'utilisation de la phosphocréatine kinase et l'utilisation de la voie de respiration, automatiquement غتحسن حتى l'activité musculaire et la résistance à la fatigue. La même chose. Donc هنا كما كتشوفوا كنحاول نستعمل حتى في la réponse des mots simples. L'élévation de la tension de la secousse musculaire dans la performance des muscles. Augmentation de l'activité de la créatine. هنا عطينا amélioration de la capacité du muscle عشنا تستعمل ATP à partir de la phosphocréatine. إلا تزادنا هاد السيترات سانتاز إذن غتزاو لا كونسوماسيون ديال الأكسجين، غيكون لا كاباسيتي دو لا ريجينيراسيون دو l'ATP via la respiration. و لا ديمينيسيون دو لا برودكسيون دو لاسيد لاكتيك غيعطيني شنو؟ لا ديمينيسيون ديال ان لي ميسكل يستعمل لا فيرمونطاسيون لاكتيك. دونك d'après tout ça يعني ان هاد l'entraînement شنو كيدير؟ il favorise la régénération de l'ATP via la respiration et la phosphorylation de l'ATP à partir de la phosphocréatine. وكينقص لنا la fermentation lactique. صافي هادشي كله غيعطيني une bonne production d'ATP ومن بعد غيعطيني واحد l'augmentation ديال la tension de la secousse musculaire وفي الاخر غتكون l'amélioration musculaire. دونك نتمنى ان نكون لا كوريكسيون تكون واضحه، وسمحوا لي طولت عليكم، مي ضروري باش اننا نفهموا كومون، لان ماشي ليسونسيال هو نفهموا هو اننا نشوفوا لا كوريكسيون، مي ليسونسيال هو اننا نفهموا كومون اون اي اريفي ا ريبوندر ا سي كيسيون، كيفاش وصلنا نفهموا هاد لي كيسيون. الله يرضي عليكم ركزوا على لي دوني، قراوهم مزيان، حاولوا تقراو اي حاجه، لان بعض المرات كتكون شي كلمات اللي كتكون هي لا كلي لا ريبونس. ونكونوا هكا وصلنا لاخر الفيديو. الى عندكم شي تساؤل كيف العاده او اقتراح ديال تصحيح اي تمرين كيف ما كان او اي مشكله عندكم، اذا نرهن الاشاره، لا تترددوا في ترك اي تعليق. اذا بالتوفيق في تحضير الامتحانات الوطنيه، ونتمنى النجاح للجميع ان شاء الله، ودمتم في رعايه الله. الى فيديو مقبل.